تابعوا سلسلة العلاجات المنزلية لعلاج السعال. اليوم سنتحدث عن شراب العسل والليمون. نخلط ربع كوب من زيت الزيتون وعصير 3 ليمونات طازجة و3/4 كوب من العسل. نضع المكونات على نار هادئة ونحرك المزيج بلطف حتى يبدأ بالتبخر قليلاً، ثم نرفعه عن النار ونتركه ليبرد. نحفظه في علبة محكمة الإغلاق. تؤخذ ملعقة صغيرة عند الحاجة. الرابط موجود بالتعليقات. تابعوا التفاصيل في الفيديوهات الجاية، ولا تنسى اللايك والمتابعة عشان يوصلك كل جديد.